السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، الناس اللي راهم يهضروا يقول لك غوارديولا وبيتفلسفوا في بلاصة غوارديولا. غوارديولا لازم عندنا حنا المدرب، روحوا قولوا للمدرب تاعكم اللي ما داكمش لل coupe du monde، قولوا له يتعلم من عند غوارديولا، يعيط المحرز كيما دار معاه نهار اللي خسرنا مع البنين، نهار اللي خسرنا مع البنين deuxième match تاع المدرب تاعكم mais خسرنا مع البنين، راكم عاقلين عليها واش راكم عاقلين؟ فماك موراها قال باه محرز، قال له ماشي كيما هاك الخدمة، ها الخدمة الناس، وهو استعرف بها ومحرز هدرها، المدرب تاعكم استعرف بها ومحرز هدرها ثانيك، وين قال لك قعدت معاه يعني كل ماتش مور ال partie نقعد معاه زوج سوايع، وقبل ال partie بنهار نقعد معاه زوج سوايع، يعني هو وال staff technique تاعو كان يعطيهم كيفاش غوارديولا يخدم، باش يكون على بالكم بها هذه الناس كيفاش كانت تخدم. شوف كيفاش بنادم خاسر دوز، هذو هما المدربين، وهذا هو التطوير تاع كرة القدم وتطوير المدربين. première mi-temps خاسر 2-0 مبلعين، انت كي تشوف تقول باللي غادي impossible يعاود يولي في النتيجة، بصح مدرب كانت عنده نظره اخرى، ومدرب اللي يقرا غير ربي اللي داري كيفاش ربح ذيك المباراة، كيفاش ربح وكيفاش الخطة وكيفاش الناس اللي تخمم، الناس اللي تخدم، هذو هما المدربين. انا نبقى حاير الناس وين يقول لك باللي بالاخر محرز راه زعفان مع غوارديولا، دي محرز راه مريح مع غوارديولا، محرز كيما هكا زاد لي عامل راه يلعب ويتعلم les entraînements، يتعلم راه يقرا على les entraînements مالك، راه يقرا على التدريب ثانيك مالك، راه داير stage على التدريب مالكم. تهضر لي انت تقول لي محرز راه زعفان، وين راه زعفان؟ انت مدرب كيما هذا تزعف منه، مدرب منهم يخرجك يقول له اسمح لي، من يخرجك تقول له اسمح لي coach، هذا مكان. انت مدرب خاسر 2-0 deuxième mi-temps، هو قلب ال partie، هذو هما اللي يقلبوا ال partie، هذو هما. شوف كريستال بالاس ماشي نادي، كريستال بالاس نادي، يعني جانا وين كان رابح 2-0، يعني deuxième mi-temps ما نجمش يا لاعب خط، كلش تبدل deuxième mi-temps، كلش تبدل. كي تشوف نتايا باللي première mi-temps وين دخل بخطه 4-3-3، deuxième mi-temps لعب له 3-5-2 بلع. شوف نقول لك كلمة، كلاه تحس باللي غير له الاخر، ما كذبش روحو وزاد خروج محرز وين كان نعمه على اللعابه اصحابه، كان نعمه كي خرج هو كلش نتحل، خاطر كانوا مبلعين باسم محرز، كانوا مبلعين كريستال بالاس كانت مبلعه باسم محرز، خرج محرز l'équipe تاع كريستال بالاس تكودات. وين السيتي يعود من بعيد ويقلب النتيجة على ضيفه كريستال بالاس من خسارة 2-0 في الشوط الأول إلى فوز ب4 أهداف ل2. محرز لعب أساسي وكان من بين أحسن العناصر في الفريق، وين أخرجه غوارديولا مع كانسيلو في الدقيقة 60 عندما كانت النتيجة ب2 لهدف لصالح بالاس. السيتي لعب اليوم يعني بجمعية كبيرة، لعب يعني كره جماعية، لعب كره جماعية ماشي فردية. كان يبدا يقول لك هاو محرز راه يقضبها، يعاود يردها، يعاود يضربها، ما راش يتريبلي. انتوما تعرفوا بولا، انتوما وين تعلمتوا بولا؟ وين تعلم يا راحت هذيك تاع يقضبها ويروح، يا ما راش بولي هذيك وقت، بولي هذيك وقت مارادونا تاع يقضبها طاك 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 يضيعها ولا يمركيها ويجيب ولي، يا راحت هذيك بولا تتطلب ليا ليك يعني dribble ولا contrôle ولا يكون في مراحل برك، ماشي يقضبها يبدا يعيط للغاشي روحوا روحوا نتريبليكم ما يا انتم مالكم. ما هو محرز علاه ولا يقضبها يعاود يطلقها علاه، خاطر ولا يجيه لاعب زوج يقارعوا له، يجيه واحد يطاكي فيه وزوج يقارعوا له، ما ينجمش يخدم، ما ينجمش يخدم. يا الناس تقرا محرز كيفاش اللعب تاعو، كيفاش من يضربها، كي يقضبها ب la gauche كيفاش يبغي يخدمها، كيفاش تصيب ال défenseur يقارعوا له. شحال من خطره شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ هاو نتوما كي راكم تخموا بولا هذه، يقول لنا بولا نتوما كي راكم تخلوا، كي راكم تخموا لها نتوما. وين السيتي لعب بجماعة كبيرة وكان من الواضح أنه سيعود في النتيجة بعد العديد من المرات، وين شاهدنا. من مانشستر سيتي قام بواحد من أحسن الصفقات في السنوات الأخيرة بانتدابه للدبابة النرويجي هولاند، والذي سجل اليوم ثلاثية هاتريك. مهاجم جيد، ترويض الكرة وتغطيته ويسدد بدقة كبيرة. وكذلك لا ننسى البرتغالي برناردو سيلفا الذي كان دينامو حقيقي اليوم في الجهة اليمنى للسيتي. السيتي جلب ما ينقصه، ومع هولاند راح يتم احتلال أوروبا بنجاح في قادم السنوات. يعني هما شوف كيفاش كانت شاهدنا الصحة المعلق première mi-temps واش كان يهدر ولا يقول لك باللي جابوا l'attaque، بصح la défense مكاشي في السيتي. شوف، يقول لك احسن هجوم هو الدفاع واحسن دفاع هو الهجوم. يا خويا، انا هذه نعرفها، هذه نعرفها. جابوا ماكينة تاع اهداف، ماكينة تاع اهداف. هذه كرة، شو هذا هو التدريب، هذا هو التدريب. انتوما راكم تدافعوا على محرز كجزائري. محرز ما تعايروش مع l'équipe nationale، ماشي تدافعوا عليه بالعاني، دايرين اسمه باش تصوروا به دراهم في اليوتيوب. لاعبين غايظكم محرز، وفي l'équipe nationale لا لا، ما كان والو. لا، ماشي كيما هاك. محرز محتاج الدعم تاعكم. محرز ماشي محتاج الناس. راكم توجدوا في ناس يدخلوا للستاد يعايروا محرز كي نلعبوا امام غينيا وامام نيجيريا باش تعايروا محرز. حنا على بالنا، المعلومة لا عندي انايا، نقول لكم ونعاود لكم، كاين ناس يعني اللي راهم دافعين دراهم باش يدخلوا، تدخل فئة تتقسم في الستاد ويقعدوا يعايروا في محرز. هذه باش يكون على وين ما يكذبها محرز يقعدوا يعايروا فيه باش يقلعوا له ال capitaine d'équipe. هذه باش يكون على بالكم، خاطر علاه لازم يحصلوا في واحد، ما يحصلوش في المدرب اللي يلعب ب6-1-3. لازم يحصلوا في لعاب، لازم يدوها، خاطر علاه غادي الجماهير الجزائرية غادي تفطن في ال coupe du monde. ايا فطن mais يكونوا من يفطنوا في ال coupe du monde، mais تبدا ال coupe du monde ويشوفوا الاحتفال ويشوفوا واش ضيعنا، من يبغوا يتفكروا يقولوا لا محرز. راهم يوجدوا في محرز بعد مكاش تاع الماتش تعاود، راهم يوجدوا في محرز في المنتخب الوطني باش يحصلوا فيهم. يوجدوا في محرز باللي هو لا، محرز راه كي والو مع السيتي، كي والو. لا، محرز لعب من احسن مبارياته. محرز البارح لعب من احسن مبارياته مع السيتي، لعب مليح première mi-temps، قدم ليه عليه. دخلكم لاعبين خاطش مع مثال نقول، شوف، نبدا نقولها لكم، coupe du كاس اوروبا، finale فرنسا بورتغال، والله هما كوما خرجتي كريستيانو فرنسا كانت تربح، خرج كريستيانو بورتغال ربحت. وبزاف les équipes كيما هكا، بزاف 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 بزاف. كاين les équipes كيما كاين les نجوم تاعهم خسروا اندية وخسروا منتخبات، خروج تاعهم كان نعمه. كان مصر contre السينيغال 2006، ميدو كان يقطع، كان يلعب كان يقطع ميدو، شحاته خرجه. كانوا 1-1 مع السينيغال وقيله كانوا 1-1. دخل ذاك عمرو زكي، دخله من marqua deux buts منا تحركت الاله، تحركت. شفتوا كيفاش؟ ما تجيش تاع انا خير انا نلعب، مكاش هذيك تاع انا خير انا نلعب، مكاش. مدرب تاعنا، مدرب منتخب وطني، كان قادر نهار كاميرون deuxième mi-temps يخرج محرز ويخرج بلايلي، بصح هو ما عندوش الجرأة وما عندوش الشجاعة باش يديرها. مدرب تاعكم ما عندوش الجرأة وما عندوش الشجاعة باش يديرها، ما عندوش، والله ما عنده باش يخرجه. كان قادر يخرجهم، يدخل غازال direct، غازال بن رحمة اي يلعبوا. انا راني خاسر خاسر، راني خاسر، راني في ال danger في ال danger، هي ادخلوا تلعبوا. بصح ما يديرهاش هذه، ما يديرهاش هذه، تكتلو ما يديرهاش. هو بروحو قال لهم خاطر قال لهم بغيتوني نخرج محرز ومن بعد خرج محرز. الا تشوف روحك في حاله خطر وتشوف محرز، الناس ينبلع على محرز وانت باني الخطة تاعك على محرز ولا على بلايلي، خرج خرج وقلب الخطة. الا عندك في راسك راك تشوف الرجاله، تشوف غوارديولا، ناس طورتها. غادي تشوفوا التخطيط تاع مدربين في ال coupe du monde، غادي تشوفوا تقولوا مزية ما روحناش. والله لا تقولوا مزية ما روحناش coupe du monde، كنا نتبهدلوا. ما تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو. ربي يحفظكم ان شاء الله، في ديما نقعدوا معكم بجديد. صحيتو.